تعالوا نحكي عن الشخصيات. تنمو شخصية جابر من الصفر، شخصية بسيطة لكنها تملك من الدهاء والتدبير ما تملك، غير متعلمة، لا تعرف شيء بالحياة سوى كسب لقمة العيش. لتكبر هي الشخصية وتسيطر على القرية بأكملها وتسلحها وتقاوم الدولة وأمنها، إذن من الصفر إلى القمة. وهالشخصية هي الشخصية النامية أو الدايناميك كاركتر. لو حبيتوا تتعمقوا أكثر بكواليس احتراف صناعة الدراما وأسرارها، تابعوني وليكولي واحفظوا الفيديو. جمد تيم حسن نفسه أو كرر نفسه بعدة أعمال. مرتدي هي الشخصية العادية اللي هي مواصفاتها عالية، تأمر بتنهي وبتحب الكل وبتتسلل لقلوب الكل والكل بيحبها. هي الشخصية ما في أرخص من هيك. نحن صار عنا شخصية اعتيادية، صار عنا إفيهات ومتلازمات كثيرة، والكم إفيه هدول اللي عم نشوفهم فيهم قلة أدب بنص رمضان. عمي وسام فعل لنا يا بلا معنا. القصة قصة نطفة زدي، نطفة العادل على كم لازمة رخيصة، وهيك صار عنا كاركتر وما اشتغلنا شيء بعمق الشخصية. عنا عدة متناقضات، من المذنب إلى الشيخ الواعظ، تجربة السلطة بدل عيشة الذل، من شخص غير مؤثر إلى أمر مطاع من قبل قرية كاملة. شخصية القاتل اللي بتتحول لشخصية دينية مؤثرة، نفسيا هي ما بتصلح الشخص بالضرورة، بل بتدعو للتكامل النفسي integration بسبب اكتمال الذات من خلال الدعم المجتمعي لهالشخصية والتناقضات بين الشخصيتين جابر وسليم. وهذا التكافل المجتمعي لما الإنسان متغافل والضعيف يلف حواليه المجتمع ويدعمه، هذا الشيء بيحييه وبيخليه يتصرف تحت مراقبة المجتمع الراضي عنه، وبيعطي رضا وبيخليه ينجز ويطور شخصيته. الكاتب هون ما خلى الشخصية مذنبة بالكامل بأول جريمة بأول حلقة، بل خفف سلبيتها وكسرها بمي، وجعل جابر قاتل من غير سبق إصرار وترصد، وجعل الضحية مكروهة من المجتمع، وهيك سحب كل الغضب من المشاهد واستبدله بالتعاطف التام. وهذا أخف أنواع القتل يعتبر، علما أنه القاتل هو ليس دائما شخص شرير أو شخصية مهيئة سلوكيا لأنه تقتل، بل في أحيان كتير بيتورط أفراد المجتمع البسطاء بالجريمة بسبب عدة مواقف تصاعدية من ظروف بتجبره على فعل خارج عن الوعي والتفكير المنطقي. كلياتنا معرضين بيوم من الأيام أنه نقتل، بس نحن ما نتخيل هذا الشيء على حالنا، لأنه نحن ما تعرضنا لهذا الموقف أو ما انضغطنا بموقف خلانا نطلع أسوأ ما فينا بهذا الشكل.